في هذا الفيديو بشارك معك بالضبط زي ما هو مكتوب في العنوان أفضل المواقع لتحميل الريفت فاميلي بجودة عالية ومجانية بالكامل. كل اللي عليك تسويه تسجيل في هذه المواقع، تسجيل اعتيادي وبسيط، غالبا اسمك، صندوق البريد، رقم سري، وبعضها بيرسل لك رابط على الإيميل لتفعيل حسابك، وبوريك كيف تنزل من هذه المواقع وتستخدم هذه الفاميليز بمشروعك. وأوعدك ما راح أقول لك على موقع ريفت سيتي لأني متأكدة أنك تعرفه. سواء كنت تبحث عن سيلينج أو كولمز أو كاونتر توب، doors, windows, hardware أو curtain wall, drain, electrical, furniture, fire protection, lighting, pipe, plumbing fixture, stairs, site, skylight أو security camera وأكثر من كذا بكثير بتلاقي بهذه المواقع اللي بشاركها معاك. لكن السؤال ليه دايما نبحث عن مواقع توفر الريفت فاميلي؟ أولا أنت كمصمم تبحث عن components أو فاميلي تكون مرسومة بطريقة صحيحة وشكلها في 2D وال 3D كجرافيك نظيف. النقطة الثانية لما يكون عندك 3D سواء 3D plan أو 3D section أو call out تبغى البرزنتيشن يكون ممتاز. ثالثاً لما يكون عندك جزء مهم في المشروع أو ديزاين إليمنت، مثلاً لو بتصمم جاليري وعندك الهاند ريل أو الستيركيس أو سواء الرامب في المنتصف مثل جوجنهام ميوزيوم اللي في نيويورك، يكون عندك هذا أهم جزء في المشروع وما ينفع تحط له أي ريفت فاميلي وخلاص. مو شرط المين بيلدينج كور أو الفيرتيكال سيركوليشن، ممكن يكون عندك الكونسبت فوكال بوينت كنافورة أو فاونتن بالنص. فعندك بعض الديزاين إليمنت لازم تختارها بعناية فائقة لأنها بتختلف عن مجرد أي ريفت فاميلي وخلاص، أو أنه توزيع فراغ معماري وخلاص، لأنه هذا بيكون سيناريو ثاني. النقطة الأخيرة اللي حابة أقول لكم عليها إنه في هذه المواقع أغلب الريفت فاميلي الشركات حقيقية مثل LG أو فوجي للمصاعد، فهم بيعطوك المقاسات الصحيحة والماتيريالز والخصائص أو البروبرتيز، وأيضا في منها تكون بارامتريك فاميلي يعني داخل الريفت تقدر تغير مقاساتها بكل سهولة. وفي نهاية هذا الفيديو بقول لك عن 2 ويب سايت عندهم بعض الفاميليز فور فري وبعضها مدفوعة أو باشتراك شهري. خصوصا ثاني ويب سايت عندهم ريفت فاميلي جدا جميلة وأنيقة وحديثة، خصوصا لو بتشتغل انتيريور ديزاين كثير. خلونا ننتقل على أول ويب سايت. هذا أول ويب سايت لما تدخل فيه بتشوف على طول إنه هنا أسماء البراندز، وتقدر تضغط على See All Brands وتشوف الشركات الثانية، لأنك تقدر تطلب زي ما قلت لك إنها أغلبها شركات حقيقية وتقدر تطلب المنتجات من عندهم. إحنا اللي مهتمين في الريفت فاميلي فبنروح لبرودكت. لو ضغطنا على برودكت بتشوف هنا براوز برودكت باي كاتيجوريز، إنهم هم مصنفين لك المنتجات بحسب الأنواع، وتضغط هنا سي أول وبتشوف أكثر من كذا. وبعدها ممكن تختار إنه يكون فلتر من نوع ثاني، هل هو ريزيدنشال أو كوميرشال يعني سكني أو تجاري. فبتشوف هنا كل الأنواع يعني كل اللي يخطر على بالك ممكن تلاقيه هنا. لو قلنا view all نضغط على هنا بتشوف هنا كل المنتجات اللي موجودة وكل الريفت فاميليز. لو جيت على ملف مكتوب بم يعني فيه ريفت فاميلي، لكن لو ما فيه معناته ما في. يعني لو مثلا جينا على هذا البنش وضغطنا view بتشوف هنا لما تروح عند الداونلود ما في أي شيء يتحمل، مجرد صور ومعلومات عشان تطلب هذا المنتج. نرجع للصفحة الرئيسية. لو ضغطت أي كاتيجوري أو صنف منهم راح تشوف إنه في سب كاتيجوريز. يعني لو جينا مثلا هنا وضغطنا عليها بتشوف إنه برضو بعد ما تفتحها إنهم مرتبين لك أكثر من كذا، وبعدها تشوف إنه sort by إيش، يعني يرتب لك إياه الأشياء الجديدة أو الأشياء المشهورة. بعد كذا لما تنزل يعني حتى هنا لو ضغطنا مثلا على الباثرومز راح تلقاه مرتب لك إياها بحيث إنه ما تضيع وقت تدور على شيء. لو أنت تدور على شيء معين مجرد إنك تختار الشيء، يعني لو أنت تبغى مثلا فيكستشر تضغط على فيكستشر وبتجيك بس الباثروم فيكستشر وما تقدر تدور على أشياء أنت ما بتحتاجها. فمثلا لو رجعنا نشوف الصفحة الرئيسية من البرودكتس عشان نشوف كل البرودكتس اللي موجودة، فنزلنا هنا وحبينا نجرب شيء منهم. يعني مثلا هذه الكول وول لايت قلنا فيو بيفتح لنا الصفحة. هنا في مجموعة من المعلومات ممكن تكون تحب تعرف عنها. هنا مجرد هو بينقلك بنفس الصفحة بس انت بتنزل من هنا نفس الشيء. بيعطيك اسم البراند والكاتيجوري والبرودكت URL لو تحب طبعا تطلبه. بعدها هنا الداونلودد فايل، هل تبغاه في ريفت ولا اركيكاد. بعدها الداونلود سبيكس اللي هو لو تحب تنزل مواصفات هذا المنتج.
وبعدها بتشوف برضو مجموعة من المعلومات مثلا الماتيريالز related أو similar products. احنا كل اللي علينا نسويه لو جينا هنا لهذه الفاميلي الداونلودد فايل نختار على ريفت. طبعا لو انت بتشتغل على اركيكاد ممكن تختار هذا الاختيار وتضغط داونلود. وفي انك تقدر تسوي له سيف، يعني لو انت مثلا بتدور في الويب سايت ولقيت شيء عجبك بس حاليا انت ما تحتاجه، فاضغط على سيف وسوي عندك زي فولدرز ممكن تحتفظ فيها. فنختار الريفت ونسوي له داونلود. اول ما ينتهي التحميل نفتح الملف، بعدها راح نلاقي الريفت فايل، نضغط دبل كليك علشان نفتح الفاميلي، نسوي له ابجريد. نروح الريفت بيكون عندنا موجود هنا، نقدر نشوفه بالفاميلي. بعدها ممكن انت ما يكون واضح لك هنا، بس ممكن تغير من هنا لو تحب تشوفه كشيدد. لو كان ما هو باين معاك سوي له لود للفاميلي عشان تشوفه بصورة اوضح. بعدها نروح نختاره من كومبوننت، نحطه هنا مثلا نفس المثال اللي كان موجود في الصورة. لو حطيناه مثلا بهذه الطريقة، بعدها نضغط R مرتين دبل كليك، أو إنه نروح للتيبوت علشان يطلع لنا الرندر. نختار الريجن، نسوي رندر مثلا بس لهذا البارت علشان نشوف الإفكت. بعدها نختار exterior و artificial only، نسوي رندر. بعد ما ينتهي الرندر هذه النتيجة. طبعا لأنه لسه ما في لايتنج أبدا في البروجكت، ما في إلا هي، فبس هذه هي النتيجة. بس طبعا لو كان في لايتس بتكون النتيجة أحسن من كذا بكثير. وهذا الويب سايت الأول. وهذا ثاني ويب سايت. أول ما تدخل عليه بتشوف هنا هذه الهوم بيج، عندك هنا من الكاتيجوري كل الأصناف اللي موجودة، تقدر تدور فيها أو تقول browse all products. لو نزلت من هنا راح تشوف إنه مو بس ريفت فاميلي، في أنواع ثانية من الفايلز. وهنا لو ضغطت على الكاتيجوريز بتجيك كل هذه الأصناف. وفي هذا الفيديو هنا في الهوم بيج، حلو إنه يعلمك كيف تستخدم الويب سايت. لو تحب تشوف هذا الفيديو ممكن يفيدك. بعدها بتشوف إنه هذه بعض البراندز اللي موجودة. لو رحنا مثلا وضغطنا على browse all products، هنا حاط لي اللوكيشن سعودي عربية لأنه أنا عايشة في السعودية. لأنه هو هذه البرودكت زي ما قلت لكم في البداية إنك تقدر تطلبها. بعدها تشوف هنا all categories، تختار الكاتيجوري اللي أنت تبغاه أو تبحث عنه، وبيجي لك على جنب زي ما أنت شايف sub categories. ففي يعني families أو components أكثر بكثير مما تتصور. لو جينا كمثال ورحنا ضغطنا على الدورز اللي هي الأبواب، بتشوف هنا إنه في ريفت وفي أوتوكاد وسكتشب وغيرها من البرامج. بعدها السستينابيليتي، وبعدها هنا الشركات لو تبغى تختار بعد شركة معينة، وهنا السيفتي. يعني في كذا تصنيف تقدر تسوي فلتر لها بحيث انه يطلع لك، يعني ممكن تختار انه احنا بس نبغى الريفت فبيشيل لي كل البرودكتس الثانية اللي ما فيها ريفت. بعدها هنا في سب كاتيجوريز للابواب، يعني لو انت بتدور على نوع معين، لو تبغى مثلا فولدنج دور فعشان يجيب لك بس الفولدنج دور بالصفحة، وتقدر تسوي كومبير التو برودكتس مع بعض. بعدها هنا لو تحب تشوفها كليست او تحب تشوفها زي كذا بيطلع لك تقريبا انواع اكثر. بعدها هنا بتشوف انت كيف تبغى يرتبها لك، بالحروف او بالريتنج او باللاست برودكتس، يعني الاشياء الجديدة اللي تكون نزلت الويب سايت. لو احنا رحنا وقلنا مثلا البرودكتس الجديدة، تقدر طبعا تبحث هنا بكل سهولة. بعدها لو تبغى اي برودكت، كل اللي عليك تسويه انه تدخل تضغط عليه، بعدها بيجيب لك description وبيجيب لك هنا الريتنج. كل اللي عليك تضغط داونلود، بيتحمل بسرعة، تضغط عليه. لو طبعا الريفت حقك يعني فيرجن جديدة او فيرجن اكثر، بيقول لك انك تسوي له ابجريد، عادي اضغط على ابجريد. بيكون هنا غير اذا تبغى تشوف من الجرافيك ديسبلاي شكل الباب قبل لا تسوي له ابلود للبروجكت. وفي ماتيريال وكامل. لو ضغطت على لود انتو بروجكت بيكون معاك، ممكن تحطه بأي مكان، وممكن تسوي على سكيب. بعدها تجي تحدد على هذا الدور وتفتح وتغير من هنا نوع الباب. هذا هو الباب اللي احنا نزلناه، تضغط عليه صار مكانه كبير. ممكن تروح وتختار شيء أصغر.
وبعدها لو تبغى تسوي له فليب على الجهة الثانية بس تضغط السبيس بار. طبعا هذه اللايتنج لازم نشيلها. وهذا ثالث ويب سايت. أول ما تفتحه في الهوم بيج بيقول لك ويلكم، وبعدها بيجيب لك البروفايل، بيشوف الأشياء اللي أنت حطيت عليها ستارد أو اللي عليها أبديت أو سويت لها داونلود، بتكون كلها محفوظة هنا، أو اللي سويت لها تاج. باختصار بعدها هنا نفس تقريبا الكونسبت بالضبط. عندك all categories يجي لك كل الأصناف، وتقدر تبحث بكل سهولة عن أي برودكت أنت بتدور عليه. بعدها هنا تقول له find BIM object وتشوف هنا كل الكاتيجوريز. لو ضغطت على view all بيجيب لك كل الأصناف، وتقدر من هنا تدور بالحروف بحيث إنه ينتقل لك بطريقة أسرع. فهنا عندك كل families، وعندك هنا عدد الفاميليز المتوفرة بهذا الكاتيجوري أو السب كاتيجوري. بعدها خلونا مثلا نروح من all category ونقول له مثلا إحنا نبغى furniture، أو نجي من هنا ونختار مثلا office tables، ففتح لي إياها. لو اخترت أي نوع من هذه الأنواع، مثلا لو جينا وقلنا على هذه ضغطنا داونلود، وتقدر تفتحها قبل لا تسوي داونلود عشان تشوف معلومات أكثر لو تحب. بعدها تضغط على داونلود، بتشوف هنا الريفت فيرجن، بس تضغط على داونلود واختار ريفت واضغط على داونلود. أول ما تتحمل معاك اضغط عليها، افتحه دبل كليك أبجريد. بعدها لما يكون عندك ممكن من هنا برضو نغير الجرافيكس عشان نشوفها قبل لا ندخلها على الموديل. لو عجبتك وحاسها اوكي بس سو لود انتو بروجكت وحطها بالمكان المناسب داخل البلان. ممكن نحطها هنا عشان نشوف شكلها. والويب سايت الرابع أول ما تدخل عليه بيكون هنا عندك مجموعة من المعلومات يعرفونك على الويب سايت بس أكثر. لو تبغى هنا تسوي سيرش بالبرودكت أو بالمصنع، وبعدها هنا learn more. بعدها بتشوف مجموعة من الشركات، وهنا الأعداد البروفيشنال يوزرز والبرودكت فيوز والتكنيكال دوكيومنتس الموجودة في هذا الويب سايت. لو جينا مثلا هنا لو شفنا السبيسز بيجيب لك أمثلة على الفاميليز اللي هم منزلينها كيف استخدمت. فمثلا عندنا غرفة عمليات هنا. بعدها ممكن نغير من health care الإديوكيشن، وبتشوف إنه في art room هذه زي طاولات الاستوديو، وهنا multi purpose stage وغيرها مثلا من الأمثلة بيورونك بس إنه كيف استخدمت البرودكت. بعدها لو رحت الريزيدنشال حاطين مجموعة من الأمثلة بحيث إنك تشوف مثلا الفلور بلان لهذا المثال. لو رجعنا للريزيدنشال مثلا نروح نشوف شكل الرندر، فهنا بس معطينا أمثلة إنه كيف الفاميليز اللي موجودة في هذا الويب سايت استخدمت. لكن إحنا اللي يهمنا إنه لما نرجع نروح مثلا search product، بعدها هنا بتكون كل الأصناف موجودة. لو رحنا مثلا الكاتيجوريز واخترنا الشيء اللي احنا نبغاه، لو شفنا see more بتشوف هنا كل كاتيجوري وكم الأعداد اللي موجودة، يعني أعداد هائلة، يعني فوق الشيء اللي انت تدور عليه. ممكن نختار مثلا sinks عشان نشوف الأمثلة اللي موجودة. بعدها روح للفاميلي تايب واختار انه ريفت، لأنه هنا في كذا فورمات، لأنه في صور، فبس نختار مثلا ريفت بحيث انه ما نضيع الوقت واحنا بندور. بتشوف هنا انواع البروجكت، يعني لو انت بتشتغل على غير ريفت برضو بتستفيد منها، لو مثلا 3D Max او SketchUp كلها موجودة. روح للفاميلي اللي انت تبغى تنزلها واضغط عليها، بتنزل معاك مباشرة. اول ما تنزل افتح الملف، دبل كليك نفتح الفايل، نقول upgrade للموديل. بعدها لو تبغى تسوي لها لود للبروجكت اضغط لود into project، فممكن نحذف هذه ونحطها مكانها، بس احنا اللي بنشوف شكلها. فأول ما نضغط على الكومبوننت هي بتكون معانا. لو جيت هنا ممكن تشوف انك تقدر تحطها على فيس وممكن تحطها على ورك بلين. نسوي تاب عشان نعكس الاتجاه، بس حطها بالمكان اللي تبغى تحطها. وزي ما انت شايف الكواليتي حقتها جدا ممتازة، يعني من جد كأنها حقيقية. وخامس ويب سايت بشاركه معاكم اليوم اسمه Specified By. أول ما تدخل هذا الهوم بيج تقدر من هنا تبحث مباشرة بالبرودكت أو الكاتيجوري أو المانيفاكتشررز. بعد كذا بيكون عندك هنا البرودكت كاتيجوريز، فتدخل وتشوف أي شيء أنت تبغاه، وبعدها يكون هو مسوي لها بريك أكثر من كذا بحيث انه يوريك كل التصنيفات. ولو تبحث عن اشياء اكثر من كذا تقدر تقول browse all categories، تضغط عليها بتكون مرتبة بالالفابتيك الانجليزية يعني ABC،
مرتبة وتقدر تبحث بهذه الطريقة. بس أعتقد أنه كذا يكون ياخذ وقت أكثر، من الأفضل أنك تبحث مباشرة عن الكاتيجوري اللي بتدور عليه. نرجع للصفحة الرئيسية للموقع، بتشوف هنا الفاميليز اللي انت بحثت عنها او شفتها في الاخير. تقدر تسوي بوك مارك بحيث انه تبني لك مكتبة اونلاين لو كنت ما تقدر تنزل كل هذه الفاميليز عندك، او انه يكون ما عندك مساحة في الجهاز، او ما عندك external drive او USB بحيث انك تنزل كل هذه الفاميلي. فمن الافضل انك تبنيها اونلاين بحيث انك لو احتجت لأي شيء تقدر ترجع له من البوك ماركس بدل ما تدور من اول وجديد. بعد كذا لو دخلنا على مثلا البرودكت والكاتيجوريز، ولو شفنا مثلا الحمامات والتجهيزات الصحية دخلنا عليها، بتشوف انه رتب لك اياها اكثر الأصناف متعددة بحيث انك تقدر تدور وتلاقي الشيء اللي انت تبغاه بكل سهولة. بعد كذا مثلا لو دخلنا على التاولز، مثلا هنا ضغطنا على هذا المثال، بتشوف انك تقدر تسوي هنا فلترز، اما كيورد او الفينيشز الماتيريالز لها، في الفينيشز وفي الكالرز وفي الماتيريالز، وبعدها تقدر برضو في الابعاد كطول وعرض ودبث وانواعها. وهنا اللي يهمك اكثر شيء اللي هو نوع الفايلز، يعني بدل ما تقدر تدور وبعضها يكون مثلا ما فيها فاميلي او ما فيها ريفت فاميلي، تضغط عليها من هنا بحيث انه يسوي لها فلتر. لو جينا ودخلنا مثلا اخترنا هذا الاختيار، بتشوف هنا انه كاتب لك كل المعلومات عنها وتقدر تسوي ريد مور وتعرف عنها اكثر. وبعدها هنا معلومات إضافية. احنا اللي يهمنا انه يكون فيه بيم فايل، لو ضغطت داونلود اول فايلز بيكون ينزل لك كل الملفات، فما تحتاجها كلها. من الافضل انك تختار بس البيم اللي هي ريفت، وتختار اما واحد منهم او تنزلهم كلهم. لو ضغطنا داونلود اول فايل، بس احنا اخترنا على بيم وتقول requested for BIM files، او انك تختار على واحدة منهم بس. بعد كذا تقول له داونلود one file، بينزل لك الملف اللي انت اخترته، تضغط عليه وتضغط دبل كليك، تقول له upgrade the model. وأول ما يفتح هنا بتشوف هذا الموديل موجود عندك. مجرد اللي عليك لو تبي تدخل الفايل أو للبروجكت تقول له load into project، بيكون معاك. بس مثلا عندنا هنا في هذا الباثروم نقدر نجي ونحطه هنا. وهذا سادس ويب سايت بشاركه معاكم. تقدر من هنا تبحث نفس باقي المواقع. ومن هنا أول شيء أول ما تدخل على هذا الويب سايت بيكون عندك اللغة الإسبانية، بس غيره للغة الإنجليزية بحيث إنه يكون أسهل لك البحث. بعدها هنا تقدر تختار تروح من هنا للفلترز وتختار اللانجوج، بس اعرف هنا انه اللانجوج ما هي للويب سايت، اللانجوج للفاميلي نفسها، للفايل نفسه. يعني لو دخلت ونزلته مثلا بلغة ثانية تشاينيز، لو دخلت على البروبرتيز او الخصائص للفاميلي تلقاها مكتوبة باللغة الصينية. فلو مثلا جينا هنا تقدر برضو تختار فلتر بالكاتيجوري بحيث انك تختار الشيء اللي انت تحتاجه. وهذه كل الكاتيجوريز والاعداد قدامها تقدر تشوف كم في فايل. ومن هنا المصنع المانيفاكتشررز وغيرها من الخصائص. لو اخترت أي شيء وتبغى تسوي ريست للفلتر اضغط على الريست. لو دخلنا مثلا عشان نشوف كيف ننزل من هذا الموقع، نختار من هذه الكاتيجوري مثلا نختار الشيدنج ديفايس. أول ما تضغط عليه بيجيب لك هنا نفس المواقع الثانية انه برضو مصنف لك اياها زيادة. فمثلا لو اخذنا هذا ونقول نضغط عليه للبحث، فبيجيب لك الأنواع اللي موجودة. لو دخلنا على واحدة من هذه الفاميليز مثلا ضغطنا هنا more details، بتشوف ان اللغة هنا الفايل لانجوج باللغة الإسبانية. لو انت ما راح تهتم انك تعدل على هذه الفاميلي فمو مشكلة اللغة اللي متسوية فيها الكومبوننت او الفاميلي، بس اضغط على داونلود بيم على بس داونلود. ينتهي التحميل، اضغط عليه upgrade the model. وهذا الملف بعد ما تسوى له upgrade لو تبغى تحمله على البروجكت تضغط load into project، بعدها تختار البروجكت اللي تبغى تحطه فيه، بيكون معانا فنقول له place on face ونضغط هنا على المكان اللي نبغى نحط فيه هذا الشيدنج ديفايس. نروح نشوفه في 3D. لو رحنا لل 3D بنشوف هنا انه محطوط عندي في النص. ممكن نغير الجرافيكس عشان نشوف الماتيريالز، بس نسوي موف مثلا لهنا. بعدها نغير الجرافيكس من هنا عشان نشوف شكله في الرياليستيك. بنشوف انه هذا الشيدنج ديفايس محطوط عندي بهذه الطريقة.
أما الويب سايت السابع اسمه بيم أوبجكت. أول ما تدخل عليه بيكون عندك هنا في الكاتيجوريز نفس باقي المواقع، بحيث انه يكون مصنف لك اياها تصنيفات معينة بسهولة الوصول وسهولة البحث. وبعدها عندك هنا السيرش بار، تقدر تكتب الشيء بالضبط اللي انت بتدور عليه. وهنا مقسم لك اياها فلترز، بحيث انك اما تختار البراند اللي تبغاه لو ضغطت من هنا وتدور شركة معينة تقدر تختار عليها وتضغط على ابلاي فيجيب لك بس الشركة او البراند اللي انت اخترته. ومن هنا البيم اوبجكت كاتيجوريز مقسم لك اياها اما في الماتيريالز لو تبغى ماتيريال معينة، مثلا لو تبحث عن دور وود فتختار من هنا نوع الدور اللي انت بتدور عليه وبس الماتيريال وود، فما يطلع لك اي صنف ثاني. فهذا يسهل لك عملية البحث. وبعدها الفايل تايب، طبعا هذا الشيء المهم، تختار إذا أنت تبغى تشتغل في ريفت تختار على الريفت فاميلي، ولو تبغى على أي تشتغل على أي برنامج ثاني ممكن تختار مثلا على راينو أو أي برنامج ثاني أنت تشتغل عليه. وبعد كذا تختار الريجن. إحنا المهم عندنا أعتقد أهم شيء الفايل تايب إنك تختار منه. وبعدها هنا بتشوف في الهوم بيج انك تقدر تسوي فيفر اللي هي نفس البوك مارك في الويب سايت الثانية، انك تبني لايبراري لك اونلاين فترجع لها بكل سهولة بعد كذا. ومن هنا عندك كل هذه الفاميلي، هذه الهوم بيج يعني ما هي مصنفة لسه لانه احنا ما اخترنا اي فلتر. لو عجبك شيء معين مثلا هذا الديسك تضغط عليه وتقرأ عنه المعلومات كاملة. وبعد كذا لو تبغى تنزله بس اضغط على داونلود. أول ما تضغط على داونلود بيجي لك الفايل تايبس اللي متوفرة لهذا البرودكت أو هذه الكومبوننت. لو موجود الريفت اضغط على داونلود. مجرد ما ينتهي التحميل افتحه، سوي له أبجريد لو يحتاج. بعدها نفس الباقي تقدر من هنا تشوفه قبل لا تدخله على البروجكت، أما رياليستيك أو تختار consistent color، بحيث إنه لو شفت إنه التفاصيل كويسة. وممكن تروح للفلور بلان بحيث إنك تشوفها كجرافيكس للبلان إنها كويسة ولا لا. إذا أوكي اضغط على load into project وتختار البروجكت اللي أنت بتشتغل عليه. مثلا لو حبيت تحطها هنا. ننتقل للويب سايت الثامن. أول ما تدخل على الويب سايت هذه الهوم بيج بيكون عندك هنا كاد وبيم فايلز. لو جيت هنا وقرأت هنا الكاد فايلز في DWG فايل اللي هي كاد فايل وفي PDF فايلز، والبيم اوبجكت في ريفت وسكتشب وDWG 3D في الأوتوكاد. وبعد كذا سبيسيفيكيشن. لو جينا احنا نبحث مثلا هنا تقدر تبحث طبعا مباشرة بالسيرش بار من هنا أو من هنا، أو تختار من هنا النوع الفايل اللي انت تبغاه. وهنا عندك تقدر تختار من هنا. لو نزلنا على تحت بيكون هذه الكاتيجوريز اللي متوفرة في هذا الويب سايت. لو رحنا مثلا واخترنا البيم فايلز بتصير عندنا هذه عندنا كل الكاتيجوريز اللي موجودة. نروح مثلا نختار السكايلايت، بيكون عندي مجموعة من الاختيارات ممكن تختار من هنا وممكن تشوف من الصور وتختار أي واحدة منهم. لو ضغطنا مثلا على هذه نختار على البيم بحيث انه ننزلها. في هنا الداونلود ريفت فاميلي فايلز، عندك هنا الفيرجنز، فلو اخترت الفيرجن اللي موجودة عندي بينزل الملف، نضغط عليه. اول ما يفتح هنا هذه الفاميلي نضغط لود انتو بروجكت، اختار المشروع اللي ابغى اسوي له، اخلي الفاميلي تسوي لود عليه، ونختار السيرفس اللي نبغى نحط عليه هذا السكايلايت. ننتقل للتاسع ويب سايت معانا لليوم. لو ضغطت عليه عندك هذه الهوم بيج. من هنا لو ضغطت على هذه الثري لاينز بيكون تشوف عندك الجاليري ويجيب لك الهيستوري للأشياء اللي انت سويت لها داونلود، وعندك ممكن تشوف all categories كل التصنيفات أو كل الشركات أو البراندز. ومن هنا لو طلعت برضو الشركات موجودة هنا أو البراندز اللي موجودة بهذا الويب سايت. وعندك السيرش بار بحيث انك تبحث هنا مباشرة، ويعطيك الاختيار انك تسوي ابلود ليور اوبجكتس لو انت بتسوي فاميلي وتحب ترفعها على هذا الويب سايت. بعدها هنا طبعا زي باقي كل الويب سايتس كل الكاتيجوريز اللي موجودة، وفي اكثر من كذا. لو رحنا واخترنا مثلا نبغى ندور على الفرنتشر وضغطنا عليها، ولما ندخل على الفرنتشر بنشوف هنا انه نقدر نسوي فلتر اما بالتايب او الماتيريالز او الفورمات او الكومبانيز. ممكن لو شفنا الفورمات بيكون انه نختار بس الريفت فايلز لانه احنا هذه الفورمات اللي مهتمين فيها، ونشوف هنا عدد الملفات، فنضغط على الريفت ونقول له ابلاي. بعدها بيسوي لي فلتر بيخلي لي بس الملفات اللي موجود منها في ريفت. لو لقينا شيء معين احنا مثلا نبغاه، مثلا اخترنا على هذا نضغط عليه. أول ما يدخل عليه نضغط داونلود أوبجكت،
بتشوف هذه كل الفورمات، يعني حتى لو ما تشتغل بفريفت بتستفيد من هذه الويب سايت. اختار على الريفت، نضغط على داونلود، بس ينتهي التحميل اضغط على الملف، نضغط على الريفت فايل، نسوي ابجريد للموديل، وهنا بتشوف شكل الموديل. لو اوكي اضغط على لود انتو بروجكت ونحطه بالمكان اللي نبغى نشوفه فيه. واخر ويب سايت هو موقع ارك ديلي، اكيد انك تعرف عنه. اول ما تدخل الويب سايت راح لبرودكت اند بيم، بعدها اختار من هنا الكاتيجوري اللي تحب تبحث عنه، يعني لو مثلا انت مهتم في الفرنتشر اختار على الفرنتشر، بعدها اختار على هذا الفلتر من هنا show only BIM files، بعدها بيوريك بس البرودكت اللي فيها البيم. لو ضغطت على واحدة منهم من هنا بتشوف انه في بيم فايل واحد، وعندك هنا ممكن يكون عندك كاد فايل DWG، وتشوف هنا البرودكت لو تبغى تنزله تضغط تحمله وتحمله على الملف نفس باقي المواقع. وبكذا نكون انتهينا من كل المواقع اللي فيها الكومبوننت مجانية بالكامل. لكن في بداية الفيديو ذكرت انه بشارك معاكم موقعين فيها بعض الكومبوننتس المجانية لكن اغلبها بفلوس. لو جينا للويب سايت الاول مقسم لنا هنا الكاتيجوري فوق مثلا تري وبلانت وفييكل، بعدها هنا ممكن تروح للفري مباشرة. لو انت بس تبغى تدور على الفري بتشوف انه تقريبا بس في صفحتين فور فري، الباقي كله بفلوس. وهنا مقسم لك لو تبغى تسوي فلتر في الكاتيجوري او في التاجز. لكن لو تحب تطلع على الاشياء اللي بفلوس ولو اعجبك شيء ممكن تشتريه، او تشوف انه في اشياء ممكن فور سيل، فبس حبيت اوريك الويب سايت انه تكون تعرف هذا الويب سايت لو تبغى تشتري منه. اما الويب سايت الثاني هو هذا اسمه بلوك ريفت، لو دخلت عليه هنا في الهوم بيكون يرسل لك تقريبا هذا باشتراك شهري، ويرسل لك الباكجز، وبتشوف هنا بعض الكول اوت، يعني هم يشاركون الاعمال اللي بيسوونها السبسكرايبرز او الناس اللي بتشترك معاهم. وهنا لو رحت مثلا عند الكولكشن بتشوف هنا مجموعة، هذه بيرسلوا لك اياها، يعني لما تشترك معاهم تقريبا كل اسبوع بيرسلوا لك مجموعة من الفاميليز واغلبها للانتيريورز. ولو دخلت على الجاليريز في الممبرز جاليري هي اللي قلت لكم عليها انهم بيشاركوا اعمال الناس اللي بتشترك معاهم، يعني التفاصيل جيدة. وهنا عندهم داونلود فري، لو دخلت في بعض الاوبجكت بفري بس انك تسجل، وبعدها تقدر تحمل هذه الاكسسوارز والفرنتشر فور فري. وهذه كل المواقع اللي حبيت أشاركها معاكم. لو تعرف أي مواقع ثانية وتنصح فيها شاركها في الكومنت عشان تكون مرجع والكل يستفيد. طبعا كالعادة حطيت لكم كل الروابط في الوصف لو تحب تحفظها وتضيفها عندك كبوك مارك في المتصفح وترجع لها بسهولة لما تحتاجها. وشارك هذه الروابط مع أصحابك أو زملائك في العمل، لأن دائما المهندسين بيبحثوا عن مكتبات مجانية للرفت. ولا تنسى انه هذه الكومبوننت ممكن تستخدمها في لوميان او اي برامج ثانية، مجرد انك تسوي لها اكسبورت من ريفت بالفورمات الصحيحة، بعدها تسوي لها امبورت لاي برنامج ثاني. اذا عجبك محتوى الفيديو وتحب تدعم القناة لا تنسى اللايك والسبسكرايب. لو عندك اي سؤال او اقتراح اكتب لي هنا في التعليقات تحت الفيديو، او تواصل معي عبر احد مواقع التواصل الاجتماعي. نتقابل في الفيديو القادم، في امان الله.